اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار آيات والألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا لا خلقتنا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك تعلم وما للظالمين من أنصار الله أكبر. سمع الله